تكون مضطربة وياها. صراحة غير وما تنحسب هي صدفة. ايه انا عندي طبعا مع حبي الكبير لباقي الشخصيات تخبل يعني وهم لهم، بس عندي شخصية حسان بالشخصيات الرجاليه على اعتبار هذا الخط امير. ايه. هذا الخط بأمير حسان طبعا هذا الولد يخبل، وهالسنه هواي وترني وين ما جاي اشوفه حلو هالولد، فتحيه له كبيرة يعني. امير حسان بشخصية حسان هذا الخط كلش نحبه يعني، لان خط بي تحول وبي صراع وبي التواءات ويعني okay وبي عاطفة كبيرة اللي ابنه بمكان وزوجته وازمة. وبالنسائيه هي شخصية السجا. شخصية السجا هي شخصية درامية بحته توازي شخصية امير حسان بشخصية حسان، فهاي الشخصيتين هي شخصيات درامية يعني بيها الالتواء وبيها التحول اللي هو عز طلب الفنان الكاتب انه يطلع بشخصية بها تحولات وبها صراعات وبها كذا، فضلا عن الشخصيات الباقية. طبعا هسه انا تورطت بهاي الجواب ورطة، بس الشخصيات كلها تجنن، كل شخصية لها صراعها ولها مشاكلها يعني مثل.